السلام عليكم ومرحبا بكم أعزائي في فيديو جديد من سلسلة هاشنو غيحطو في موحد السادس. إذا بعد ما شفنا اختبار الرياضيات، اليوم غادي نتعرفوا على مواضيع اختبار الموحد السادس لا لونغ فرونسيز. إذا بقاو معنا. دونك غادي نبداو مع لي دومين دو ليكزامان. لي دومين دو ليكزامان تفدير المجالات اللي غادي تطرح فيهم اللي غادي يكون تيتمحور حولهم الاختبار ديال الفرنسية. Les domaines retenus pour la construction de l'épreuve de l'examen sont la compréhension de l'écrit, lecture, les activités réflexives sur la langue, lexique, grammaire, conjugaison, orthographe, la production de l'écrit, expression écrite. Ça veut dire, maintenant, les domaines, il y a ثلاثة. La compréhension de l'écrit, la lecture, les activités réflexives sur la langue, lexique, grammaire, conjugaison, orthographe, يعني اللغوية كاين lexique, grammaire, conjugaison, orthographe، وكاين la production de l'écrit يعني الإنشاء تاع الكتابة أو لا الإنشاء كما نسميوه بالعربي. Donc, maintenant on va passer à la description des domaines en fonction des objectifs. Ça veut dire غادي نشرحوا هذيك لي دومين بتحديد الأهداف ديالهم. Donc on va commencer avec le premier domaine. Compréhension de l'écrit-lecture. Donc, et là, le premier but, on va reconnaître l'organisation d'un texte de 100 à 120 mots, informatif, narratif, descriptif ou injonctif, titre, sous-titre, paragraphe, éléments typographiques, références. Relever dans le support proposé des éléments pertinents pour identifier le type de texte et construire du sens. Relever personnages, relations entre les personnages, action, fait, temps, lieu, expression indiquant la narration, la description ou la prescription. Autre élément d'information servant à vérifier la compréhension du texte. Donc, donc la compréhension de l'écrit, la lecture, elle est faite en mix, non. غادي يكون في لو سيبور تيكون واحد التكست اللي تيكون فيه ما بين 100 حتى 120 مو، يا اما غيكون انفورماتيف يا اما يكون ناراتيف يا اما يكون ديسكريبتيف يا اما يكون انجونكتيف. دونك انت في هادو التكست غادي نسولو بعض الاسئله اللي غادي تكون روليفي لو تيتر، روليفي لو سو تيتر، تحسب لي باراغراف اللي كاينين يعني الفقرات لي زيليمون تيبوغرافيك يعني انواع باش تخرج باش تعرف تحدد نوعيه النص اي لي ريفيرونس. من بعد غادي ندوزو لو دوزيام اوبجيكتيف اللي هو روليفي دو لو سيبور بروبوزي، يعني غادي تجبد من هذاك النص تحاول تجبد لي بيرسوناج او لا تفهم لي ريلاسيون انتر لي بيرسوناج او لا تفهم لاكس دي زاكسيون اللي كاينين في لو تيكست، يعني لو في فين كاين لو طون فين كاين واش الوقيته ديالهم لو ليو فين كاين فين تيدور الاحداث ديال لو تيكست. اي ابري اون فا فوار لي اكسبرسيون انديكون لا ناراسيون، يعني على حسب لو تيب دو تيكست، يعني خاصك تشوف شنو هاد لي زيليمون اللي كيحددوا لي انا التيب نجبدهم من التيكست. Et là, يسولوك على autre élément d'information servant à vérifier la compréhension du texte. يعني يسولوك على شي حوايج اخرين اللي كنشوفك من خلالهم واش فهمتي النص ولا ما فهمتيش le texte. On va passer maintenant au domaine 2, اللي هو activité réflexive sur la langue. Dans le sous-domaine 1, c'est le lexique. Le troisième but, اللي هو reconnaître le ou bien les synonymes, ou bien les antonymes de certains mots du texte proposé. Le quatrième objectif, ajouter des suffixes ou des préfixes à certains mots du texte proposé pour en former d'autres. يعني غادي الدرس ديال لي سونيم او بيان ديال لي زانتونيم. دونك غادي نجبدو لك واحد الكلمات من التكست غادي نقول لك عطينا المرادف ديالهم اولا عطينا الضد ديالهم، ومن بعد غادي نجيب لك واحد لي مخرين عاوتاني اللي غادي نقولوا لك يا اما زيد ليهم لي سيفيكس ولا زيد ليهم لي بريفيكس باش يعطيونا اوتر مو، يعني غادي يعطيونا لي مخرين. دونك هنا جوج دروس راهم باينين احنا قرينا، كاين عندنا لي سونيم لي زانتونيم وعندنا لي سيفيكس مع لي بريفيكس، هادو هما في الدومين ديال الليكسيك. اذا هادشي هو اللي غادي يكون في الامتحان ديال الليكسيك، غادي يكون هاد الدروس. On va passer au sous-domaine 2 grammaire اللي غادي يكون فيه السانكيام بوت opérer des transformations concernant les 4 types de phrases. Deuxième, reconnaître le groupe nominal sujet. 7. Reconnaître le groupe verbal. 8e objectif. Reconnaître l'adjectif qualificatif et sa fonction grammaticale, attribut ou bien épithète. 9.
distinguer dans des phrases données les compléments de verbes COD, COI et les compléments circonstanciels CCL, complément circonstanciel de lieu, CCT, complément circonstanciel de temps, CCN, complément circonstanciel de manière. 10. Utiliser à partir des phrases données des moyens linguistiques servant à exprimer la comparaison, aussi que, plus que, moins que, le plus, le moins, la cause, parce que, comme, puisque, la négation, ne pas, ne jamais, ne plus, ne rien, ne personne. Donc, on va vous ce domaine 2, grammaire. Donc, opérer des transformations concernant les 4 types de phrases. Opérer des transformations. يعني خصك دير تحويلات ما بين la phrase, les types de phrases. عندنا déclaratif, interrogatif, exclamatif, impératif. Donc انت خصك دير تحويلات بيناتهم وسورتو تحويلات ما بين la phrase déclarative la phrase interrogative. يعني كيفاش تحول من phrase déclarative عاديه باغ اكزومبل احمد مونج لا بوم تحولها انتروغاتيف يعني تسول تدخل يا ما تدخل اسكو احمد مونج لا بوم باغ اكزومبل او لا. اذا هادو هما التحويلات الاساسيه اللي بزاف كتطرح في ليكزام. 6 ريكونيتر لو غروب نوميناسيون يعني خصك تحدد لو غروب نوميناسيون في الفراز. 7 تحدد عاوتاني لو غروب فيربال نفس الشيء. هنا ريكونيتر لادجيكتيف كاليفيكاتيف يعني خصك تلقى لادجيكتيف كاليفيكاتيف وتحدد النوع ديالو واش اتريبي ولا ايبيتيت. او ابري 9 distinguer dans des phrases données le complément du verbe. يعني خصك تكون قادر انك تخرج le complément CO des compléments d'objet direct, le complément d'objet indirect. وتكون قادر انك تحدد le complément circonstanciel والنوع ديالو واش CCL ولا CCT ولا CCM. Ensuite عندك 10 عندك utiliser à partir des phrases données يعني غنعطيك واحد الجمله وانت يا اما غادي تدير ليها لا كومباريزون يعني تدخل عليها اوسي كو تدخل عليها بليس كو تدخل عليها موكو على حسب ليوتيليزاسيون ديالهم او لا تحاول دير لنا لا فراز ديال لا كوز يعني دير لنا باسكو كار كون بويسك يعني خصك تدخلوا في لا فراز او لا دير لنا لا نيغاسيون يعني فراز نعطيوها كافيرماتيف وترجع لنا نيجاتيف يعني غادي دير لا نيغاسيون نو با نو جامي نو بلو نو ريان نو بيرسون. دونك tu dois être capable d'utiliser هاد لي مويان لانغويستيك. غادي ندوزو دابا لو سو دومين 3 اللي هو لا كونجوغيزون. مزيان عندنا 11 conjuguer des verbes usuels des trois groupes au présent et au futur simple de l'indicatif. 12 conjuguer des verbes usuels des trois groupes au passé composé et à l'imparfait de l'indicatif. 13 conjuguer des verbes usuels des trois groupes à l'impératif présent. 14 conjuguer des verbes usuels des trois groupes au conditionnel présent. Donc هنا واضح وباين انه لا كونجوغيزون خصك تكون ضابط مزيان لا كونجوغيزون ديال التروا جروب سورتو لي فيرب اوزيال. مزيان غادي تقول لي شنو هما لي فيرب اوزيال يعني هما الافعال اللي كنستعملوا بكثره بروندر فوار دو وهاد لي فيرب اوزيال اغلبيه ديالهم كتلقاهم في الاخر ديال الكتاب ديالك ديال الفرنسيه. غتهزو غادي تمشي للاخر ديال الكتاب غادي تلقى مجموعه ديال لي فيرب اوزيال حاول تركز عليهم بزاف والاغلبيه ديال لي فيرب اوزيال اللي كتستعملهم بزاف سواء في لو كور سواء في الدرس ديالك نقدر نركز على لي فيرب اوزيال يعني الافعال الاكثر استعمالا وسورتو قلت لك كما قلت لك اللي كاينين في الاخر ديال الكتاب. اذا 11 نرجع كونجوغي لي فيرب او بريزون كتصرفوا في البريزون في الفيوتشر سامبل في الفيوتشر سامبل. من بعد هنا غادي تصرفهم في تكون قادر انك تصرفهم في الباسي كومبوزي في لامبارفي دو لانديكاتيف aussi تصرفهم في لامبيراتيف aussi تصرفهم في الكونديسيونيل بريزون. دونك غتلقاهم ركز عليهم ركز على هذوك اللي كاينين في الاخر ديال الكتاب ركز عليهم بزاف وزيد شي حاجه اخرى الى الحساب. On va passer maintenant au sous-domaine 4 orthographe. عندنا 15 employer correctement les différents accents. 16 orthographise correctement des noms composés au pluriel. 17 utiliser correctement les homonymes et, a, son, on, ce, ou, la. Donc employer correctement les différents accents يعني عندك راه قريتي الدرس ديال لي زاكسون دونك خصك تعرف تكومبلويو. انا عطيوك دي مو نقول لك دير لهم لي زاكسون اولا تقول يقول لك لي مو قسمهم على حسب لي زاكسون ديالهم سي كومبلكس الى اكسيتيرا. 16 عندنا orthographie correctement des noms composés au pluriel. donc يا اما غنعطيوك دي مو نقول لك جون بلوريال لا. 17
utiliser correctement les homonymes et donc خصك تكون تتفرق ما بين et و et تعرف هذيك باللي هذه سي لو فيرب être الاخرى سي une conjonction de coordination sans كذا كذا on ce يعني خصك تفرق بيناتهم وتفرق في الاستعمال ديالهم هادشي راه كلشي كيف الطوش ديالك. On va passer au domaine 3, les lois, production de l'écrit, expression écrite. 8. Compléter par des éléments donnés un texte de 4 à 6 lignes en rapport avec le thème du support proposé pour la compréhension de l'écrit. 19. Produire un texte de 5 à 7 lignes à caractère informatif, narratif, descriptif ou injonctif en rapport avec le thème du support proposé pour la compréhension de l'écrit. Ça veut dire, أما في الإنسان في التعبير الكتابي تنعطيوك ان اكزيرسيس كومبليتي بار دي زيليمون دوني، يعني كنعطيوك حنا واحد لي زيليمون كنقول لك انت كملها لينا، يا ما تكمل تعطينا واحد لا سويت ديال ديك القصه اللي كانت في لو سيبور، يعني في لو تكست اللي طرحنا لك في الاول اللي درتي ليه الكومبريهنسيون ديالو، جاوبتي على اسئله تكون فهمتيه، تنعطيوك انك مثلا تعطينا واحد لا سويت ديال ديك ليستوار اللي كانت تما. هذا سيت جون ديال الاكزيرسيس، يعني هذا نوع من التمارين كتطرح، يعني كتكمل انت غير فواحد الاربعه ديال حتى لسته ديال السطوره، كتكمل واحد شي ريزومي ديال القصه ولا التكمله ديالها ولا غير ذلك. وتقدر عاوتاني نعطيوك مثلا ميترو نوت، يعني تنعطيوك واحد الجمل وكترتبهم حتى هما اذا حتى هذا كتكون. ونسويت عندنا 19 برودوير ان تيكست، هنا كتكون هنا تنعطيوك واحد لو سوجي وانت تيخصك دير لنا واحد التعبير كتابي، واحد لا برودكسيون اكريت ديال واحد التكست اللي تيكون ما بين 5 حتى 7 ديال لي، وعلى حسب النوع ديال السوجي اللي طرحوا لك، يا اما يطرحوا لك انفورماتيف، يا اما يطرحوا لك ناراتيف، يا اما يعطيوك ديسكريبتيف، يا اما يعطيك انجوكتيف. دونك هاد لي تيب خصك تدرسهم مزيان، راه كاين الدروس ديالهم خصك تكون عارف الانواع ديالهم كيفاش تجاوب على كل واحد. Maintenant on va passer aux caractéristiques de l'épreuve، يعني غادي ندوزو للمواصفات ديال الورقه ديال الامتحان كيفاش غتكون. L'épreuve de l'examen normalisé pour l'obtention du certificat d'études primaires est élaborée en fonction des indications contenues dans le tableau suivant. Donc الامتحان ديال السات تيكون مقاد على اساس هاد الجدول اللي غادي نوريكم دابا، تابعوا معايا بزاف. Donc voici le tableau. عندنا domaine, objectif, support, nombre de questions, type de questions, notation، وعندنا هنا le total. Donc نتابع هنا عندنا المجال، عندنا الاهداف، عندنا support اللي غنخدمو، يعني اللي غادي يكون علم كنسولك ومنين غادي نجيب داكشي كنسولك. عندنا هنا nombre de questions يعني عدد الاسئله، type de questions يعني النوع ديالهم، و la notation يعني التنقيط، والتوتال هنايا ديال كل واحد. Donc compression de l'écrit عنده 15 نقطه التوتال ديالو. L'activité réflexive sur la langue يعني عندها 18 نقطة في المجموع ديالها، والبرودكسيون إكريت عنده 7 ديال النقاط. مزيان، نعاود نرجعو من الأول باش نبداو بالتفصيل. Compréhension de l'écrit، دونك l'objectif 1 اللي شفنا في الأول عنده لو سيبور ديالو هو لو تكست، un texte de 100 à 120 mots à caractère informatif, narratif, descriptif ou injonctif. عندنا لو نومبر دو كيسيون عندنا 2، وهاد لي كيسيون في الاول تيكونوا دي كيسيون فيرمي، ça veut dire question à réponse courte ولا QCM ولا vrai faux. لا apparemment دونك تيكون عندنا واحد لي كيسيون فيرمي، يعني كيسيون فيرمي يعني بجواب محدد من النص، ماشي كتفكر بزاف. كيسيون فيرمي كتجاوبنا على قد السؤال، يعني اما نعطيوك واحد لو QCM ولا نعطيوك خرج واحد لو تيتر ولا خرج شي حاجه، يعني كتكون عندك جوج ديال لي كيسيون في الاول هادو تيكونوا فيرمي. المجموع ديال النقاط ديالهم 3 بوين. ندوزو نومبر السؤال الثاني حتى هو لو دوزيام اوبجيكتيف، يعني كيحققنا لو دوزيام اوبجيكتيف تيكون عندك ان تكست حتى هو لو سيبور ديالو هو لو تكست، وتيكون عندنا مجموع ديال لي كيسيون، تيكون عندك 6 ديال لي كيسيون اللي كيحققوا لنا الهدف الثاني اللي عقلتو اللي هو لي بيرسوناج كذا اكسيتيرا. دونك هنا تيكون عندك واحد لي كيسيون فيرمي كو سي ام ولا فري فو ولا كيسيون ريبونس كوك، وتيكون عندنا واحد لي كيسيون اوفير. في الخصوص في الاخير تكون عندنا واحد كيسيون اوفير ساهله في الاخر، يا اما يبدا الراي ديالك بواحد البيرسوناج ولا شي حاجه، يعني كتكتب واحد لي كيسيون اللي هي اوفير ولكن ما كتكونش الريبونس ديالها كبيره بزاف، يعني هي كتعبر على الراي ديالك من النص ديك واحد شويه. هنا تيكون المجموع ديال النقاط هو 12 نقطه في هاد الكيسيون هادو، هاد لي كيسيون فيرمي. لاحظ معايا بان كاين بزاف هنا في الكومبريسيون اغلبيه تيكون لي كيسيون فيرمي، ما عدا واحد السؤال الاخير في الكومبريسيون تيكون كتكون واحد لا كيسيون اوفير.
إذا هادشي المجموع ديال النقط هنايا هو 15 نقطة بالنسبة لا كومبريسيون دو ليكري. من بعد كندوزو لي زاكتيفيتي ريفليكسيف سور لا لانغ. عندنا اللي تيحققنا لي زوبجيكتيف اللي عقلتو شفنا عندنا من لوبجيكتيف 3 حتى لوبجيكتيف 17. لو سيبور اللي تيكون هنا تيكون هو مو او فراز دو تكست او اون رابور افيك لو تيم دو سولويسي، يعني يا اما كنجبدو واحد لي فراز من لو تكست ولا لي مو من لو تكست، او لا كنعطيوك حنايا واحد لي مو اخرين وواحد لي فراز اخرين اللي تيكونوا اون ريلاسيون افيك لو تكست افيك لو سيبور اللي كاين عندنا لو تكست. دونك بالنسبه عندنا النومبر دو كيسيون عندنا 17 كيسيون، كيكونوا جوج في الليكسيك كيكونوا 2 كيسيون، غرامير 6 كيسيون، كونجوغيزون 6 كيسيون، اورثوغراف 3 كيسيون. يعني كل وحده فيهم ليكسيك كيكون عنده جوج الاسئله، الغرامير كتكون عنده 6 الاسئله، والكونجوغيزون تيكون فيه 6 ديال الاسئله، والاورثوغراف تيكون فيه 3 كيسيون. مزيان تيكونوا دي كيسيون فيرمي، تيكونوا دي كيسيون فيرمي يعني عرفنا بيان سور ليكسيك داكشي ما يمكنليش نسولك نقول لك واش هادي ونعطيك اوفر، يعني اوفر هي اللي حاجه كتحرر فيها وكتفكر فيها. هنا لا كيسيون فيرمي يعني يعطيني جواب بواحد، يكون جواب محدد سواء صحيح سواء خطا، ما كاينش بزاف ديال الاحتمالات، هذه هي كيسيون فيرمي. دونك تيكون عندنا كيسيون فيرمي. الكيسيون فيرمي راه كيختلف لا ناتور ديالهم، نعطيك الكيسيون ريبونس كو يعني تجاوب واحد الجواب حاول الجمله كذا، يعني كتجاوب انت كتحرر واحد الجمله ولكن كتكون ريبونس كو، او لا يعطيك كيسيون يعني يقول لك واش الجواب صحيح هو هذا ولا هذا ولا هذا. اذا الليكسيك كتكون عندك 3 بوين، الغرامير كتكون عندك 6 بوين، والكونجوغيسيون كتكون عندك 6 بوين، والاورثوغراف تكون عندك 3 ديال لي بوين. المجموع ديال ليزاكتيفيتي ريفليكسيف سور لا لونغ يعني تيكون هو 18 بوين. دابا غندوزو لا برودكسيون دو ليكري. لا برودكسيون دو ليكري عندنا لوبجيكتيف اللي هو عندنا دو زوبجيكتيف يعني 18 و 19. عندنا pour l'objectif 18 تيكون عندنا ان تكست دو 4 اسيلين، يعني كما قلت لكم يعني اما انت تكون مطلوب انك تكمل القصه ديال لو سيبور ولا بارفوا حتى ميتر اون اوردر. تيكون عندنا كلهم نوفا كيسيون يعني وهنا كتكون لاحظوا معايا كيسيون فيرمي، يعني اختلاف ديال هادو الاولى كيسيون فيرمي والثانيه كيسيون اوفير، يعني الاولى كتكون كيسيون فيرمي والثانيه كتكون كيسيون اوفير. راه كاين الفرق هنايا، هذه كيسيون فيرمي يعني داكشي محدد، يعني اما ميتر اون اوردر هذاك راه محدد راه فيرمي، ولكن الثاني سون سيبور يعني سون سيبور تيكون عندك لوبجيكتيف، تيكون عندك لو سوجي، هما تيطرحوا لك، هما تيعطيوك الموضوع وانت كتكتب فيه سؤال واحد وتيكون تكتب فيه. لاحظوا هنايا لقيت ديالو 5 النقاط لانه هي كيسيون اوفر، يعني هي كدير هنا انشي، هنا كتنشئ هنا كدير واحد الانشاء صغير تيكون بين 5 حتى ل 7 ليني. المجموع ديال لي بوين ديالو دو برودكسيون دو ليكري هو 7 بوين. اذا في التوتال كتجي عندك ان لي بروف كامل ديال الفرنسي تيكون فيه 27 كيستيون يعني 27 كيستيون. هذه 27 كيستيون تيكون المجموع ديالهم تيكون هو 40 بوين يعني 40 نقطه. اذا نتمنى انكم تكونوا فهمتوا لي كاركتيرستيك ديال لي بروف ديال الفرنسيه، يعني المواصفات ديال الاختبار ديال الفرنسيه. الا عرفتي هذه المواصفات يعني كتدخل الامتحان مرتاح. علاش كتدخل مرتاح؟ لانك كتكون عارف شنو غادي يحطوا لك، يعني تكون عارف شنو غادي يحطوا لك في الامتحان. اذا كتمشي انت كتدخل راه اللهم كتعرف شنو غادي يحطوا لك، ولا نعطيك واحد الامتحان تنقول لك راه بحال هكا غادي يحطوا لك. اذا كتكون عارف واخا يوم يبداو ما كيخرجوش على هذا البلون هذا، علاش هذا البلون هذا هو الاطار المرجعي باش كيقدوا الاساتذه والمفتشين باش كيقدوا الامتحان. اذا ما يمكنش يخرجوا على هذا، ما يمكنش يخرجوا على هذه زوبجيكتيف، ما يمكنش يخرجوا على هذه لي كاركتيرستيك اللي وريتك دابا. نتمنى الله يوفقكم وشكرا على المتابعه ديالكم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، وما تنساوش الاشتراك في القناه ديالنا ودعمونا باللايك. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.